السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا نعمل وصفتنا. معايا كده الخلطة الجاهزة اللي احنا عملناها قبل كده وفرزناها مع بعض، ومعايا رز، ومعايا العزبان او البومبار البلق الضاني كده زي ما انتم شايفين، غسلاه ومخليه زي الفل. يا دوبك بس كده غسلت الرز وحطيت شوية زيت وحبة ملح. الخلطة كانت جاهزة. كل حاجة لما تكون جاهزة يا جماعة في التلاجة بجد بتنجزك في الوقت وبتبقى خطيرة وتحفة، وما تقفيش كتير في المطبخ. معانا بقى القمع كده زي ما انتم شايفين. هاخد بقى كده البومبار كده، ومن اول الطرف كده ومدخلاه كده في القمع زي ما انتم شايفين. سهل جدا وبسيط. همسكه بقى كده بايديا زي ما انتم شايفين كده. بعد كده بقى احط الخلطه وابدا بقى انزلها بالطرف المعلقه. سهل وبسيط. وناس كتير تقول لك صعب ورفضنا جدا. لا لا لا، بجد يا جماعه لو عملتوه بالطريقه دي بجد هينجز معاكم ومش هياخد معاكم اي وقت. انا عامله العصبان كله بجد، ما خدش الموضوع كله، ما خدش معايا ساعه. بصوا الجمال. هكمل بقى بقيه الحشو وارجع لكم. اهو معايا بقى كده حله على النار، حطيت ملح وفلفل اسمر وورق لورا، واول ما تغلي هنزل كده بالعصبان بتاعنا زي ما انتم شايفين. مش هقلب فيه كتير. وهو اخد معايا حوالي تلت ساعه او 25 دقيقه وكان استوى. بجد كل حاجه لما تكون جاهزه بتوفر معاكي وقت ومجهود بجد في وقفه الحر دي. بعد كده بقى هبدأ اقليه. بصوا يعني ياخد لون من تحت، ابدأ اقلبه الناحية التانية. ايه رأيكم في الجمال؟ بجد. والخلطة كانت حمرا من جوه كده بس الكاميرا ما كانتش مبيناها، وطعمه كان خطير، وكل اللي داق منه بجد عجبه جدا. ايه رأيكم في الجمال؟ يا رب الوصفة تعجبكم.